بسم الله. كما كتشوفوا، هذه هي الدخله ديال الباب en face مع صالون. شوف تبارك الله ال finition. الصالون تقريبا فيه 6 متر في الطول على 3 متر قل 20 في العرض. تشوفوا ديكور الفوق، الصباغة بيضاء. en face مع الصالون على اليمين كاين لافابو ديال الطواليت. ماشي en face، عفوا، في الجنب ديال الصالون. هذه هي الطواليت الاولى. كما كتشوفوا هاد المراية هادي. كاين هذا هو المرح ديال الدار، فيه salle à manger. وفيه هاد الجليس هادي ديال ال وبالجنب ديال الدخلة كاين واحد البلاكار ديال الاحذيه. شوفوا تبارك الله، الدار كتبان نقية، ما فيها حتى شي خبشه. بحال هاد les tableaux هادو ما كنحفروش ليهم مثلا بالمسامر وكذا. نوريكم البيت اللي حدا الدخلة ديال الدار، chambre à coucher. هذا تقريبا الطول ديالو فيه 3 متر وشي حاجة، في العرض ديالو فيه 2 متر و55 سنتيم تقريبا. فيه الشرجم. وبالنسبة لهذا البيت هذا بالضبط اللي مقابل مع la cour، راه كتطلع فيه الشمس، عكس انه هذوك الديور اللي en face معاه ما كتشوفوش الشمس، في حين انه هاد l'appartement بالضبط كتطلع فيها الشمس من في الصباح. فيه واحد le placard باش تعرفوا l'espace ديال البيت. ناخدو من الجهة الاخرى.